السلام عليكم حبيبة، الله يخطيك أختي سلوى، ياك واقيلا سمعت سلوى قالوا لك البنات. المهم معاك زينب من القنيطرة. شنو نقول لك؟ قبيلة بغيت نقولها لك، مع راكي عارفة ديك الوقيته ديال الظهر، والله إلا حاطة التليفون وولدي كيغوت من هنا وكنحاول نسمع. تعاودتم دابا. تبارك الله عليك على الاوديوات اللي صارت قبيلاتي، الطريقة اللي كتهضر بها اللي كتشرح، ما عندي ما نقول لك. كتعطي واحد الطاقة ايجابية لبزاف الناس اللي بصح كيكون عندهم تخوف شي حاجة. انا اللي خلاني ندخل، شنو نقول لك، par hasard طلعها طايده في انستغرام وانا نعطلة بحال في يد الله. عرفتي ديك اللي كتكون مولفه الخدمة وكتجي وكتجلس في الدار، مولفه مع les malades، ناس مرادين، كداوي هذا وكتهذا المهم فهمتيني. عرفتي ديك اللي كتجلس في الدار كيجيك واحد الملل واحد الغم، كتبغي ترجع تخدم. اللي خلاني دابا واخا ولدي زعما ما شاء الله عليه كمل 3 سنين ما نرجعش نخدم، كنشوفو كيمرض خاصك تجلس من الخدمة تقابلو، donc فضلت انني نجلس في الدار. والله الا دابا ساعة كنقول لماما وراجلي بغيت شي خدمة اللي نجلس في الدار، و même temps لا ولدي مرض وصردوه لي من la crèche يلقاني في الدار جالسة نقابلو، ماشي خدامه في la clinique ولا في شي cabinet. حتى حد ما يبغي يعطيك اختي سيمانه ولا يعطيك ولا سيمانه ولا يعطيك نهار ولا تقولوا دير ولدي الطبيب، بكل صراحة ما يعطيكش. كنتمنى كانت شرحت لي مدام عائشه، المهم شرحت لي انه ما كتدخل مثلا فابور، ما كتخلص حتى شي حاجة. déjà كنت صارت وقيله الشركة ديال انترنت ولا شي حاجة ما بقيتش عاقلة، ولكن قالوا لي خصك تخلص واحد 3500 درهم عاد تدخل معنا. كتبقى مترددة كتقول واش نعطي ديك الفلوس، ولكن واش شي حاجة مضمونه ولا لا. مدام سلوى الله يجازيك بالخير، اللي بغيت نعرف واش خصني نكري compte في فيسبوك، انستغرام، تيك توك مثلا، à part اللي عندي انا، واش خصني مثلا نبقى نحط الفيديوهات كيما بحال دابا كيطلعوا لي، اولا مثلا حتى في les commentaires، اولا شنو؟ زعما هذه الحاجة الوحيدة اللي بغيت زعما شي واحد يشرحها لي، ماشي الطريقة كيفاش نحط، زعما داكشي ما عنديش مشكل فيه. وثاني حاجة غتقولي طريقه البيع، سمعت قالوا لك 3 ديال الكتالوج، لا حش خصني نكون خدامه ولا الجيران، المهم ما عندي حتى شي واحد الا كان في الظروف التليفون بحال هكذا في السوشيال ميديا. والطريقة الثالثة هي انك الثانية وقيله تاخدي راسك وداك الشيء. المهم انا اللي بغيت شي حد اللي يشرح لي من البنات ولا من السيدات اللي معنا هنا اللي فايتينا و déjà خدموا و déjà عرفوا شنو كاينه، هي كيفاش نعمل نخدم على page مثلا في السوشيال ميديا. انا هادشي ماشي زعما توريني الطريقة كيفاش نبارطاجي، شنو المطلوب مني انا، واش خصني نجمع groupe، كيفاش غنعمل نجمعو، واش خصني مثلا دابا au cas où انا كتبت شي وحده دخلت لعندي واش خصني ناجوتيها في هذا ال groupe، كيفاش باش كتحسب عليا انا. يمكن ما عرفتش واش وصلت لك ال message، كيفاش زعما شنو بغيت نقول. اسمح لي الا كنت طولت عليكم، ونهاركم مبروك. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اختي زينب مرحبا بكم، مرحبا بالناس ديال قنيطرة. نتمنى يا ربي تكونوا الاجواء عندكم مزيانه، لان حتى قنيطرة فيها شوية ديال خطورة، ولكن ان شاء الله باذن الله كلشي غادي يدوز بخير وعلى خير يا ربي. مرحبا اختي زينب، شرف ليا. انا كنحاول نعطيكم الطاقة اللي عندي الوقت اللي كتكون عندي واحد الطاقة زوينة، واحد l'énergie تاع انني نهضر، كنهضر مع البنات باش نوصل لهم، واخا بعض المرات ما كتكونش كنهضر لان خاصني نهضر، خاص ضروري. هذه الخدمة ديالنا خلاتها خديجة حيت بعض المرات كيصيفطوا لها شي تعاليق لا علاقة، كتقول لي مرا هاد الهضرة اللي كتقولوا لي كتهضري بزاف راه هي اللي وصلتني لهاد المرحلة اللي انا فيها. يعني الخدمة ديالنا حنا راس مالنا في الخدمة هو لساننا. كان عندك اللسان ديال انك تقنعي الناس وانك تجيبي الناس راه غادا توصلي. كنتي مترددة وتبقاي حشمانه، لا ما نهضرش audio، لا براك غير نكتب، لا هادي، غتبقاي في بلاصتك. راس مالك هو هضرتك، هو لسانك، هو حلاوة اللسان. يعني هذا بحال البياع والشرعي. دابا مثلا كتمشي عند مول المحل، كاين شي مول المحل اللي ما طلقش منك تاخدي عنده مثلا غير بيجامه، يبقى عليك يبقى عليك يبقى حتى تاخديها. وكاين اللي كتدخلي عنده ما كينوضش كاع من الكرسي ديالو، كيبقى يشوف فيك، تدوري انت عينك ما بالكش، تقدر هذاك الشيء اللي عنده زوين مخبي ما جبدوش لك، صافي كتحضري راسك وتخرجي. يعني هذا هو الدور ديالنا حنايا كذلك. انت مثلا دخلت عندك وحده اولا لقيتي وحده كتقلب في التعاليق على خدمة ولا هذا، كتدخلي عندها وتحاولي تقنعها، اولا هي الا دخلت عندك كتحاولي تقنعها بشتى الطرق، هذيك هي خدمتك. الا انت دخلت عندك ولقاتك راسك خاوي ما عارفه حتى شي حاجة، ما قادراش حتى توصلي ليها الفكرة، راه مشات، ما غاداش غتمشي تقلب على وحده اخرى. علاش؟ لان مادام دخلت عندك الا وانها راه باغا تخدم، راه مهتمة كيف ما قلتي دابا انت كنتي خدامه ولقيتي الفراغ باغا باش تعمري وقتك. حنا الحمد لله شركة فيرونا راه كندخلوا فابور كيف ما شتي، يعني كتدخلي كتعطي المعلومات الشخصية ديالك، كتقيدي، كتاخدي ال code وال mot de passe ديالك، كتبداي الخدمة. الخدمة ديالنا شنو هي؟ هي مواقع التواصل. بزاف ديال الناس كانوا كيخدموا شحال هادي يعني offline، يعني كيخرجوا للزنقه، كيديروا حملات تسجيل في الزنقه، كيديروا مثلا تجمعات، وحده اولا شي وحده كتعرض على العيالات في دارها مثلا، كتبدا تشرح ليهم. حنا الحمد لله هادشي دابا كنديروا غير من التليفون. ولكن اللي بغات تكون professionnelle غادا دير هاد الطريقة هذه، غادا تحط واحد la page تكون غير ديال فرصة عمل. ديما كتهضري على فرصة عمل، فرصة عمل، فرصة عمل، حتى هذوك الناس اللي عندك كيطيبوا فرصة عمل كيجيو يخدموا بزز منه. وكتحطي واحد la page اللي كتكون خاصة ب les produits، يعني كل منتوج لاش كيصلاح كتعرفي بهذاك المنتوج بطبيعة الحال من خلال الفيديوهات اللي كنحطوا. راه عندنا عرام تاع les vidéos، راه غير تليفوني بدا كيتقال ليا شوية لانني عمرته الصراحة بزاف، ملي كنجي ن partager الفيديوهات كيتعطل ليا وكيوقف ليا les audios. اما راه عندي بزاف ديال الفيديوهات. نتوما غادي تبداو تهزوا بطبيعة الحال، راه حنا كنحطوا في النهار ضروري كنحطوا فيديوهات ديال les produits، غتبداو تهزوا من هذوك الفيديوهات، كتكتبي عنوان على هذاك الفيديو، مثلا شامبوان ديال تساقط الشعر، او مثلا كريم ديال les varices، او مثلا كريم ديال الحساسيه، او لا انت كتحطي العنوان المناسب لهذاك المنتوج صافي. ودائما الرقم تاع الواتساب، دائما الرقم تاع الواتساب خاصو يكون حاضر. علاش؟ لان السيدة فاش غادا تدخل مع من غادا تهضر؟ تيك توك كاين الخاص، ولكن من الافضل انك تحطي الرقم ديال الواتساب ديالك في ال bio في تيك توك، اولا كتحطيه في اول تعليق، ولا فاش كتحطي داك العنوان كتحطي معاه الرقم ديال الواتساب ديالك، وهكا هذه هي الخدمة. بالنسبة للفيسبوك كتقدري تخدمي على les posts، انك ت poster، حيت دابا حنا في تيك توك ما عندناش كت poster غير تصاور وفيديوهات. بالنسبة للفيسبوك كت poster كتبه، يعني كتقدري تحطي post مثلا فرصة، انا نصيفط لكم بحال مثلا كمثال، كتقدري تحطيه هكا وتحطي تحت منه الرقم ديال الواتساب ديالك. كتقدري تحطي هذاك المنشور مثلا الكتابي في les commentaires، مثلا كتدخلي الجروبات اللي كيهضروا على الخدمة من الدار ولا فرصة عمل ولا العيالات مجمعين ولا هذا، كتلقاي شي وحده حاطه post بزاف كيطلعوا ليا في.